السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا فيكم اليوم بحلقة جديدة أو بفيديو جديد على قناة زد تك. اليوم حديثي راح يكون عن رود وايرلس جو بالإضافة لللافا مايك اللي حاليا أنا قاعد عم بتحدث من خلاله والصوت اللي قاعدين عم تسمعوه منه. طبعا راح يكون في اختبار كامل وحقيقي لإشارة الواي فاي تبعيته ومدى استجابته، واختبار حقيقي كمان لإله مع الويند كاب اللي بتجي معه وبدون الويند كاب ومع اللافا مايك. طبعا كل هدول الاختبارات راح تجري داخل وخارج البيت. الاختبار الداخلي اللي هو هلا هذا الصوت حاليا اللي قاعدين عم تسمعوه، وقت راح شيله او صير استخدمه بدون المايك بدون اللافا مايك كمان راح اكتب لكم تحت على الفيديو. التست الخارجي راح يكون برات البيت، وين في عجقه، وين في ميتورات عم تمشي، وين في ناس عم تمشي. خلونا نفوت مباشره للفيديو ونستعرض معه، نسوي له الانبوكسينج والريفيو له، وتعطوني رأيكم بآخر هالفيديو على هل الموضوع هذا. Let's go. طبعا الوايرلس جو او الرود وايرلس جو هو كومباكت وايرلس مايكروفون سيستم مخصص للبروفيشنال، مخصص للاستحمالات البروفيشنال. فانت ممكن كانسان عادي ما تستخدمه، ولكن طبعا قابل للاستخدام باستخدام جاكيت المايك او بدون استخدام جاكيت المايك، وفيك تستخدمه انت مع الكاميرا او بدون استخدام الكاميرا. هذا الجيل الثالث بيجي بتردد 2.4 جيجا هرتز all in one كومباكت، في متضمن ميكروفون، وبيضل لمدة 7 ساعات مع فول تشارجينج. بداية الانبوكسينج للافا مايك. اللافا مايك بيجي بأول شيء مانع للرطوبة، بيجي مع الكليبس اللي فيك تعلق عليه الميكروفون. في عنا طبعا الميكروفون بذات نفسه، وحاطين عليه الورنينج تبعيته انه الكابل يحتوي على مواد ليست جيدة او تسبب حساسية، فلذلك انت ما لازم تلفه على رقبتك. المايك بيجي بجاكيت جاك 3.5 ملم. هاي الميكروفون بتجي للاسف مع واحدة فقط اللي هي بتخفف الضوضاء تبعت العزل. من الصعب جدا انه توقع او تهر، على عكس كل المايكات اللي ممكن تشوفها بحياتك. ميكروفون من كتر ما انه صغير وكومباكت لحد اذا بتحطه على قميصك من جوا فما حدا بيلحظه. نجي على الانبوكسينج تبعيت الوايرلس جو. بتجي بهالاطار الظريف هذا اللي بيكونوا حاطينه بقلب علبتين بحيث انه ما تفتحه. طبعا بيكون معك الكويك ستارت جايد، تعليمات عن البطاريه مثل ما شايفين. في عنا سيجنال تبعيت الوايرلس ميكروفون، في عنا الاشارات اللي بتعني للمرسل وللمستقبل. طبعا مثل ما شايفين هي المرسل والمستقبل كتير صغار. الاضافه انا بصراحه لما وصلني بالشحن ما كنت متخيل انه هيك يكون حجمه. طبعا بتجي معها الحقيبه الجميله هي اللي بيكونوا حاطين فيها التعليمات. طبعا في هدول 2 ويند كاب للمستقبل. طبعا في عندنا هالكابل هذا اللي فيك او من خلاله فيك توصل وتستخدمه مع الكاميرا اذا بدك توصل على كاميرات DSLR. طب بيجي معه كمان كابلين تايب سي USB من اليو اس بي العاديه الى التايب سي. طبعا ليش 2؟ مشان تشحن المرسل والمستقبل بنفس الوقت. طبعا مثل ما شايفين المستقبل والمرسل بيكونوا محطوطين بشكل كليبس على الكرتون تبعيتهم ماسكتون. هي هو المستقبل مثل ما شايفين التايب سي. في عنا جاكيت الهيدفونز اذا بدك تحط الهيدفونز مشان تصير تتسمع على الصوت اللي قاعد عم بتسجله. في عنا جاكيت تعديل الدي بي، وفي عنا جاكيت الوايرلس مثل ما شايفين. هي كمان زر التشغيل. مثل ما شايفين هي كمان الميكروفون المزود بالمستقبل. في عنا جاكيت الهيدفون المايك جنبه مباشرة، جاكيت اليو اس بي تايب سي، وجاكيت التشغيل. بالاضافة الى انه هذا الكليبس اللي فيك تحطه على الكنزة او تحطه بالكاميرا او تحطه على البنطال من الخلف. مثل ما شايفين هي اثناء عمليه الشحن. للاسف انه واحد في شاشه مزود بالشاشه بينبئك او بيعطيك اشاره قديش اعلى ملء الشحن، اما المرسل فغير مزود بالشاشه ولكن يحتوي فقط على انديكيتر بيحدد لك انه اذا بيشحن او لا. عند الانتهاء من الشحن فسيتوقف الانديكيتر عن الوميض. مثل ما شايفين هي إشارة بيعطيك على الشاشة تبعيت المستقبل الإشارة، بيعطيك الإشارة عن كمية الشحن للمرسل وللمستقبل، وإشارة عن الصوت، والإشارة تبعيت الوايرلس. مثل ما شايفين هاي الويند كاب في إلى 2 مثل ضفاير تحطهم على الميكروفون تبعيتها. بصراحة ما كتير عملية، ممكن تهر بأي حركة بسيطة جدا بحيث انه الويند كاب راح توقع على الارض.
So as you see here I am. I'm so far from the destination. So this is actually the test for the wireless Go without wind cab, as you see here. And so this is the test for it with the wind cab. I really don't know how the wireless signal work. But I believe it's good until now. I will be a little bit far away just to try how far can we go actually with this. Actually now with the lava mic, this is the test with the mic in the same position, so I will be walking. On my shelf. So of course there is also can also actually and you can also choose levels with the Perfect planning prevents pathetic performance. Perfect planning prevents pathetic performance. Perfect planning prevents pathetic performance. طيب خلونا نحكي هلا شوي عن المساوئ والمحاسن لهالجهاز هذا. بصراحة أول سيئة لهالجهاز هذا إنه البطارية مدمجة فيه، يعني البطارية ممكن بعد سنة سنتين ثلاثة اللي هو راح تموت أكيد وأنت بحاجة لتستبدل النظام بشكل كامل. الويند كاب بتهر بسرعة. المحاسن بصراحة كتير محاسن. أول شغلة إنه فيك توصله بسهولة مع ال DSLR بدون حاجة إلى جهاز بيحول لك أو جهاز بيحول من ال DSLR لعلى مشان يعطيك ما داخل أو مخارج XLR. إنه فيك توصله على أي جهاز خارجي ما بيحتاج لوصلات XLR، مثل إنك توصله على ميكروفون احترافي مثل الرود جو. 3 فيك ممكن توصله على الماك بوك وتسجل من خلاله. 4 ممكن توصله على الايفون تبعيتك وتسجل كمان من خلاله صوت بطريقة بروفيشنال كتير. 5 صغير ويعني فيك تخفيه بأي مكان بحيث انه ما يبين وما يعني حدا يلاحظه. طيب هلأ بتمنى هيك كون غطيت كل شيء او كل الاسئله اللي ببالكم. يا ريت اذا اي حدا عنده سؤال عن الموضوع يعلق تحت بالكومنت وان شاء الله بجاوب عليه باقرب وقت ممكن. ولا تنسوا كمان انكم فيكم تدعموني من خلال الباي بال او من خلال الباتريون من خلال الروابط اللي بتلاقوها بالوصف. طبعا هدف القناه هلا نوصل ل 3000 مشترك. اذا عجبكم المحتوى لايك وشير وسبسكرايب. طبعا القناة للتنويه هي ما بس للفانز العربي، هي كمان للفانز الأجنبي، فلما بنزل فيديو بالعربي فراح يكون أيضا مترجم للإنجليزي وبالعكس. فإذا عجبكم المحتوى يا ريت لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.